اذا هذاك القرار ديال محكمه العدل الدوليه ديال لاهاي كان قرار يثبت ان الصحراء ماشي مغربيه، لانه في الاخر ديالو اخلص هذاك القرار، اخلص الى ان الصحراء هي ارض ماشي فارغه فيها ناس، وانه يستلزم على الشعب الصحراوي انه يقوم باستفتاء لتقرير المصير. لكن الحسن الثاني ماشي هادشي اللي قال الشعب المغربي. الحسن الثاني قال لنا، انا ملي كنت صغير عقلت انه قال لنا ان محكمه العدل بلاهاي قالت ان الصحراء مغربيه. ومع هادشي ملي كبرت وبديت تنقرا دابا مع انترنت وكذا تتكتشف انه داكشي اللي قال الحسن الثاني كذوب. محكمه العدل الدوليه ما قالتش ان الصحراء مغربيه، قالت انها عندها علاقات مع المغرب وعندها علاقات مع موريتانيا، ومالغري هذوك جوج العلاقات فالشعب الصحراوي خصو يقرر المصير. اذا هذا التاريخ ديال 16 اكتوبر 74 واش غيدير المجرم الحسن الثاني في 6 نوفمبر 75؟ غيدير المسيره الخضراء، غينوض وغيجمع بنادم وغيقول لهم غادي نديروا اون مارش فيرت للصحراء وغناخذوا الارض ديالنا. دابا هاد لي جون هادو ما تيعرفوش اش وقع هذيك الوقيته. مي انا ديك الساعه كنت باقي صغير، ما كنت كنسمع. انا عندي خالي كان عنده كاميو ومشى في الصحراء، لا هو لا ولد خالي كان كريسون في داك الكاميو. خداو ليهم الكاميو، ما كاين لا خلاص لا سيدي زكريا، كيفرضوا عليك الوطنيه وداك الشيء، تهز الكاميو وتمشي، انت ما عسكري ما والو، انت غا معتاد وتيفرضوا عليك داك الشيء. ما عليناش الهضره اللي كانت كدور ديال انك الا مشيتي للصحراء والمغرب خدا الصحراء راك غتاخذ ارض تما، يعطوك بقعه ارضيه وغتستافد من عده مزايا. يعني بنادم غادي بديك الفكره ديال الارض اللي قلت قبيله، ماشي غادي بفكره ديال ان الشعب الصحراوي هو شعب مغربي. بنادم مشى بالفكره ديال لا يباهي بالشعب الذي يقطن في تلك المنطقه، غادي بالفكره ديال انه الارض غناخذوا الارض. انا عندي عائلتي قلت لكم مشاو لتما داروا المسيره الخضراء ومشاو بهذه الفكره ديال انهم راه غياخذوا تما بقع ارضيه وغادي غيستافدوا من شحال من حاجه. هادو ما حيال ديال النظام الديكتاتوري الجبان الاجرامي اللي كاين في المغرب. هادشي اللي دار لهم باش مشاو وقالوا لهم غنديروا المسيره الخضراء، وقال لهم هزوا القران في يد والرايه في يد. القران زعما باش زعما راكم مسالمين، والرايه هذيك الرايه بعدا حمراء وفيها نجمه خضراء راه ديال اليوطي ماشي كاع المغرب. هذيك الرايه راه دارها لنا جنرال فرنسي اللي صوبها لنا وحنا مازال تنهزوها، ما عليناش. اذا من بعد المسيره الخضراء في 6 نوفمبر 1975 جات 14 نوفمبر يعني 8 ايام اسبوع ورا المسيره الخضراء وقعت معاهده مدريد. هاد معاهده مدريد تجمعوا فيها ثلاثه ديال الدول، اسبانيا المغرب وموريتانيا. اسبانيا بغات تخرج من الصحراء وقررت بما ان الصحراء انها راها ارض مستعمره، قررت انها غادي تسلمها للدول اللي معنيه بالقضيه. سلمت لهم التسيير الاداري ديال ان المغرب غادي يسير اقليم منطقات نقولوا داكشي راه ما محددش بالضبط جغرافيا، ولكن نقولوا الساقيه الحمراء غادي يسيرها المغرب والذهب غادي تسيروا موريتانيا. يعني دوك غروسو مودو دوك الثلثين الفوق ديال الصحراء غادي يسينهم المغرب، وداك الثلث التحتاني غادي تسيرو موريتانيا. هاد الشيء اللي قالت المعاهده ديال مدريد. انا عندي سؤال، الا كانت الصحراء مغربيه علاش المغرب غيقبل هاد الشيء هذا؟ علاش يقبل؟ السير ما فيهاش الحيل. يقول لك شي واحد لا ديك راه غير حيله وغير القوالب وغير لا الدبلوماسيه والسياسه الخارجيه ولا ما فيهاش القوالب، فيها داكشي خصو يكون واضح من النهار الاول.
الا كانت الصحراء مغربيه خصك تقول الصحراء مغربيه وصافي، ما كاين لا موريتانيا لا سيدي زكري. وإلا كانت الصحراء مغربيه خاصك تقول انه ملي مشيتي لاكس ليبان تناقش مع السباليون ومع فرنسا رفع الحمايه سوريا، كان خص هادوك اللي مشاو يفاوضوا في اكس ليبان كان خصهم ما يهضروش على الشمال اللي شداه اسبانيا والوسط اللي شدوه فرنسا، كان خصهم يهضروا على الشمال اللي شداه اسبانيا والوسط اللي شداه فرنسا والتحت اللي شداه اسبانيا حتى هو، كان خصهم يهضروا على هادو كاملين. علاش الملك الخائن محمد الخامس ولي عهده المجرم الخائن الحسن الثاني وهذوك اللي تيقولوا احزاب وطنيه وفاسه، علاش هذوك الخونه اللي شاركوا في اكس ليبان وفي سانكلو علاش ما هضروش على الصحراء ديك الساعه؟ علاش؟ جاوبوني. انا الا كنت حاضر ونقول لهم سمحوا لي المغرب راه بادي من طنجه حتى للقويره وغنهضروا على هادشي كامل، ما نديرش نقول لا غنشد من طنجه حتى للعريش ومن بعد 10 سنين نشد من العريش حتى للقنيطره ومن بعد 50 عام من القنيطره حتى الرباط ونبقى غادي طرف بطرف. لا اسمح لي، انا لا غنناقش معاك رفع الحمايه ولا رفع الاستعمار، غنناقش معاك على كل شيء التراب كامل. علاش هذا النظام الجائر الديكتاتوري الجبان اللي كاين في المغرب اللي كيترأسو الملك محمد السادس علاش ما دارش هادشي؟ جدودو عاد هو. اذا ملي دازت هاد المعاهده ديال مدريد، هذه هي المعاهده اللي دابا الوضع الحالي اللي كاين دابا منطبق على معاهده مدريد، يعني ان دوك جوج ثلثين ديال الشمال ديال الصحراء الغربيه كيسيرها المغرب، كيسيرها اداريا ماشي ديالو، وداك الثلث التحتاني كتسيرو موريتانيا اداريا، كنهضروا على الارض. اما المجال الجوي فكتسيرو ديما اسبانيا الى يومنا هذا. حنا دابا في مارس 2017 المجال الجوي اللي كاين في الصحراء راه كتسيرو اسبانيا من جزر الكناري. راه فايت ليا نشرت مقال على هذه المساله هذه ونشرت الخريطه. مازال الى يومنا هذا ان المجال الجوي ديال الصحراء الغربيه يسيرها الاسبان، يعني راه حتى شي حد ما معترف المغرب بمغربيه الصحراء. راه تيقولها لكم ضابط في القوات المسلحه الجويه المغربيه اللي عندي بزاف صحابي ماتوا ليا وانا براسي درت عده مهام تما. دابا راه تنهضر ماشي بحال هذوك البزناس اللي تيبيعوا ويشريوا في هذه القضيه وتيربحوا، راه تنهضر معكم كمواطن حر شريف، كنهضر مع الاحرار الشرفاء اللي باغيين يفهموا اشنو وقع. غادي نكملوا من بعد 14 نوفمبر 75 في فبراير 76 هاد المقاومه ديال الصحراء اللي سميتهم بوليزاريو سوف يعلنون عن انشاء الجمهوريه الصحراويه. من حقهم كيف ما اي دوله كتكون مستعمره ولا كيعلنوا على انشاء دوله ديالهم. اذا اعلنوها في 27 فبراير 76. خصكم تعرفوا ان هاد بوليزاريو، حنا عندنا بوليزاريو معياره، يعني كتقول هذاك بوليزاريو ولا معياره. تسمحوا لي انا ضابط سابق في الجيش. بوليزاريو ماشي معياره، بوليزاريو راه شرف، لانهم هما تيعنيو التحرير، تيعنيو المقاومه. دابا حنا ولات عندنا في المغرب بوليزاريو بحال قلتي شي واحد، ما بغيتش نخسر الهضره، مي بحال كتعاير شي واحد. بوليزاريو راها شرف، راه بحال كتقول جبهه التحرير الفلسطينيه ولا بون. ما غنهضرش على الباسك ولا ليتيا ولا ايرلندا باش ما نخلطوش الوراق، ولكن راها شرف لشي واحد انك تقول ليه راك بوليزاريو. علاش؟ انا غنجبد لكم اشنو داروا هاد بوليزاريو الوغ كو المغاربه ناعسين على ودنيهم اليمنى. بوليزاريو سيدي ملي اعلنوا على التاسيس ديالهم في 10 ماي 1973
10 ايام من بعد في 20 ماي 73 هجموا على واحد البوست ديال الصباليون في واحد المدينه سميتها الخنقه. هذه المقاومه ديال الصباليون ديال سمعوا لي، المقاومه ديال الشعب الصحراوي يعني بوليزاريو، تيهجموا على مدينه فيها الجيش الاسباني وتيديو ليهم الضباط ديالهم. باش يجي شي واحد يقول لك لا الصحراء مغربيه، هو مغربي تيقول لك الصحراء مغربيه، داكوغ. فين كنتي المغربي انت؟ فين كنتي ملي كانوا هاد الصحراوه هادو كيدابزوا مع الصباليون بلي مويان دو بور، ما عندهم مساكن لا سلاح لا والو، كيتقاتلوا مع الصباليون باش ياخذوا يتحروا. حنا المغاربه فين كنا؟ فين كنا؟